احتفل الفنان السوري محمد المجذوب بحفل زفافه على فتاة من خارج الوسط الفني تدعى راشد زين في حفل كبير في العاصمة اللبنانية ببيروت بحضور عدد كبير من نجوم الفن والإعلام العربي واللبناني. وأن قصة حب محمد المجذوب وراشا استمرت لمدة 9 سنوات وتكللت بالزواج، وأن الحفل شهد عدد كبير من النجوم وعلى رأسهم الفنان سعد رمضان وخليل أبو عبيد ونادر القتات. على الشمال اما الشمال تضميني المسائل.